اخواني اخواتي، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغينا نهضروا على واحد الموضوع اللي هو la création de contenu. واش la création de contenu اليوم نقدروا نعتبروها ك métier ولا لا؟ علاش كاين بزاف ديال la négativité في les commentaires dernièrement؟ واش الناس اللي كيديروا le contenu واش ما عندهمش ما يدار؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو مع الاخ رشيد. عاوتاني كتشوفونا بزاف في les réseaux sociaux، انا surtout في يوتيوب، شوية في انستغرام، الاخ رشيد. انا partout. راه كاين في تيك توك، كاين في فيسبوك. وغادي نشرحوا علاش، غادي نشرحوا علاش. المهم، انا بزاف ديال بينا نهضروا surtout على la création de contenu. l'objectif تاع هذا الفيديو هذا هو نشجعوا الناس على la création de contenu، زعما على صناعة المحتوى، زعما باش حتى في الويب وحتى في الانترنت، زعما كل واحد il va ramener واحد اللعيبة في داك l'édifice، في la touche ديالو. واحد كيدير la médecine يهضر على la médecine، واحد فاهم في كيدير sport يهضر على sport، واحد كيدير، باش تكون داك التنوع، تكون حاجة مزيانه. وبزاف كما قلت الاخ رشيد، بزاف تاع les commentaires surtout في فيسبوك، je pense كيقولوا باللي راه الناس اللي كيديروا la création de contenu راه باعوا وجه ديالهم، كيديروا هذا الشيء على الفلوس، ما عندهم ما يدار. شنو الراي تاعك في هذا الشيء الاخ رشيد؟ انا غادي نكون صريح اخي ياسين. خذ راحتك. الواحد اللي ما عارفكش déjà، il sait pas ce que tu fais، كيحكم عليك، كيقول لك هذا ما عنده ما يدار، كنشوفو partout هادي، sachant que انا راه كنخدم toute la semaine وال contenu راه كنديرو غير ال week-end. يعني هذاك الشيء اللي كيشوف، la quantité ديال ال contenu اللي كيدير، راه بلاصة ما نمشي نضيع وقتي في شي حاجة je sais pas quoi exactement خايبه، كان نضيع وقتي في شي حاجة اللي كنبغيها وهي la création de contenu. هي c'est une passion، genre كديرها de côté مع الخدمة ديالك. exactement. انا الحمد لله والشكر لله، déjà راه قلناها، خدام، j'ai un très bon poste، j'ai 15 ans d'expérience، يعني je suis stable، مستقر. هو donc la création de contenu ما درتيهاش انت على الفلوس، vraiment على الفلوس درتيها؟ لا. ولكن زعما الناس يقدروا يشوفوا، surtout كدير الاشهارات، يقولوا راه كاينين الفلوس. نقدر نجاوبهم، ما عنديش اشكال. حيتاش je pense c'est un investissement aussi، حيتاش فاش كدير ال création de contenu، فاش كتوصل ل un certain level، بحال دابا دوك les podcasts اللي بدينا كنديروا، باش غير الناس يفهموا، راه تقريبا راه واحد 100 اورو، 150 اورو للساعة juste pour غير التصوير، زيد عليها دوك le montage اللي كيدير الوقت، زيد عليها دابا les miniatures، donc راه كاين un investissement كديرو. دابا هو اشنو هو الاشكال؟ دابا انا سيدي بغيت ندير اشهار، c'est quoi ال problème en fait؟ انا نهار كنت كنلوح الفيديو تو كنضرب 3 د les vues، 5 د les vues، ما كانش بهم كيحن فيا، يجي يعاون ويقول لك كمل، الله يسخر الامور. نهار بديت كنضرب les vues وكيجيو عندي شركات تيقولوا لي دير لي اشهار، c'est quoi ال problème؟ هو انا l'image ديالك، donc غادي دير اشهار زوينين. ها بلاتي نكمل الفكرة ديال با ياسين باش نكونوا واقعيين. خذ راحتك. انا نهار غادي ندير اشهار، غادي ندير اشهار بوجهي، ياك؟ هذه من جهة. ثانيا، انا كما قلتي عندي des frais، مثلا هاد البلاصة فين كنصور دابا راه عندي في الدار، عندي les éclairages، عندي الكاميرات، عندي هادي، داكشي اللي كنشد مثلا في الاشهارات، un petit truc، un petit billet، صراحة قسما بالله ما معول عليه. هذه من جهة، سواء كانت سواء ما كانتش، ولكن الا كان ما غاديش نقول لا، بما انه ça rentre من les principes ديالي، كنحترم، ما كنخسرش الهضره، du moment que ça rentre dans mes principes، je pense que ما فيهاش عيب. وهذا الشيء زعما يعني زعما رشيد كتشجع الناس انهم يديروا ال création de contenu، ماشي؟ انا اي واحد عنده ما يدير ولا ما يقول. صناعة المحتوى راه مزيانه. مرحبا، دير صاحبي، علاش لا؟ باش ن partager هنا حتى انا شوية l'expérience تاعي، je pense رشيد كتشوفوه بزاف بزاف تاع البلايص، والناس المهم غالبا تلوح la vidéo حتى في فيسبوك، يقدروا ما يكونوش عارفيني. انا ياسين، قريت في اكادير وجيت لفرنسا في 2019. وفاش جيت لفرنسا جيت في ديك la période ما كانوش بزاف تاع les informations، ما كانش ChatGPT. الا بغيتي غير CMU راه خاصك déplacer عند sécurité sociale تسول، بغيتي تدفع la CAF خاصك تمشي هكا، بغيتي الفيزا خاصك تسول واحد تشد الفيزا. ما كاينينش عندنا دوك les informations ولا هاد les informations اللي عندنا دابا. donc قررت انا ندير واحد la vidéo كن partager فيها surtout le retour d'expérience تاعي. عادي. دزت من la CAF، ها كيفاش درت باش شديت la CAF. انا كنهضروا حيت كنت étudiant. المهم كنتي كتعطي les la CAF les étudiants، باش ما يفهموش الناس دابا، راه la CAF زعما فاش كنت étudiant راه كتدفع la CAF باش يعاونوك في ال logement، كتهضر على ال transport. كاع كتهضر على la CAF دابا ويا لوغ. وا c'est mal محتاجها. exactement. هو دابا يكون كنت كنشدها حاليا، effectivement غادي نهضر عليها. باش نكونوا متفاهمين. exactement. وانا surtout كنت surtout درت واحد صناعة المحتوى les étudiants، autour des étudiants. autour des étudiants، وكن partager l'expérience تاعي، والحمد لله، vraiment الحمد لله. راه هادشي راه ça date، راه تقريبا من 2019 لدابا راه باقي كنتلاقاو مع الناس كيقولوا لي ودي راه انا دوك الفيديوهات تاعك شجعوني، جيت دابا كنقرا في فرنسا وعاونوني، ودابا راه انا خدام وعاونوني. نعطيك احسن حاجة وقعت ليا والله الا vraiment وقع لي واحد، باش نعطيكم ال pouvoir تاع صناعة المحتوى وعلاش حنا كنتموتيفاو اننا نديرو ال contenu، ناخذوا من وقتنا باش نصوروا ونلوحوا sans attendre زعما واحد ال retour كبير. واحد النهار خارج من الخدمة في Boulogne-Billancourt، خارج النهار زعما النهار بعد الخدمة كتكون عيان، ال motivation تاعك هابطه، l'énergie هابطه، وتبعتني واحد البنت vraiment حتى المترو، حتى بغيت نطلع المترو وعيطت ليا قالت لي واش انت هو ياسين راه كدير الفيديوهات؟ قلت لها oui هو انا. قالت لي راه تفرجت في واحد la vidéo ديالك على ال reconversion professionnelle. ال reconversion professionnelle الاغلبية تاع الناس زعما كيقراو في واحد ال domaine، وداك ال domaine soit طاح في ال marché du travail، ما بقاوش الناس كيلقاو خدمه، donc هذه هي la solution، كدير la reconversion professionnelle باش تبدل ال domaine وتمشي ل un domaine اللي مطلوب اكثر. résumé، واحد الفيديو صيفطها لي زعما خوها صيفط ليها قال لها شوفي هادشي، استفدت منه، استفدت من ديك اللعيبة تاع la reconversion، دارت la reconversion لقات خدمه. قالت لي يلاه شديت في ال titre de séjour تاعي والله خرجت من الخدمه. شوف l'impact اللي درتي انت بواحد la vidéo خدات لك 10 دقائق من وقتك، بارطاجيتي l'information، شوف l'impact auprès des gens. وهذا الشيء غير اللي شفنا، خلي الناس اللي ما شفناش. exactement. ومن en plus de ça، donc كاين هاد la version اللي قال لك ياسين، حنا كنديروا واحد ال contenu كنعاونوا به الناس في اليوتيوب et cetera، وانا مرة مرة كنتجرأ انني نبارطاجي غير ال quotidien ديالي، نمشي la salle كنبارطاجي ال good vibe ديالي. je pense ما فيهاش العيب، بما انه انا كنحترم الناس، ما كنخسرش الهضرة وما كتبينش عائلتي bien sûr، وكنخاف من الله، كندير المهم les valeurs ديالك. les valeurs ديالي مكارديهم. انا ديك الساعة اللي بغى يهضر يهضر، اللي باغي يجوجي يجوجي، c'est son problème. كاينين شي انواع في واحد ال groupe سميتو جماب، شي براش، اسمح لي انا كنهضر بسميتي. لا راشد، لا لا. ما كنهضرش بالاسم ديالك السياسي، كنهضر بسميتي. كاينين واحد 15 بروش تما يلا جاو لفرنسا، وقيلا بداو يلا حيدوا les couches dernièrement، وكيفاش كيطلعوا بعض المرات على des vidéos ديالنا تيقول لك انتم ما عندكم ما يدار، وسير هادي وسير. اولا وقبل كل شيء اولدي، انا راه شرفت في اليوتيوب. كاينه ديك la haine، شوية la haine، كاينه surtout كاينه واقيلا je pense هاد la période اللي قلتي. اسمح لي نجاوب. l'anonyme واقيلا ما تكثرش. لا لا لا. ما تدخلش فيهم. حاشا ولله، ماشي كلهم، attention، ماشي كلهم. ما كنجوجيوش، حنا كنخرجوا في الناس اللي كيهضروا غير خاوي خاويين وصافي. خويا حنا on s'est lancé في ال business، عندنا ما يدار، عندنا الخدمة ديالنا، عندنا كلشي. هذا ال contenu كنديروه حبا في ال contenu، ما كنتسناوش نفرحوك نتايا. si t'es pas content نتايا خويا، passe à autre chose. عطا الله الناس اللي باغيين. je pense الاخ رشيد انا عاوتاني غادي ناخذ la défense ديالهم، وحتى نتوما راه c'est votre liberté تهضروا، هضروا، غير هو ما يسبش الواحد. انا كتكريتيكي ال contenu راه من حقك تكريتيكي، راه c'est comme ça qu'on avance. ما يمكنش خير رشيد، انا نعطيك المهم النصيحة اللي غادي نعطي لاي واحد غادي تلونصا في صناعة المحتوى. انت دابا فاش كدير واحد صناعة المحتوى كتشوف ديك la vidéo اللي درتي كتشوفها بواحد الطريقه، وماشي بالضرورة كامل الناس يشوفوها بنفس الطريقه. Donc ما تسناش تعجب كامل الناس. c'est normal. و les critiques مزيانين، les critiques هكا كنتاميليوراو. راه شفنا دابا كانوا كيكريتيكيونا الناس على la qualité ديال الصوت، درنا واحد المجهود، donc راه c'est bien يكونوا دوك les critiques، حيت هاد les critiques هما اللي كيعاونوك. داكشي اللي قلت، شوف الا كانت critique constructive قسما بالله الا مرحبا. Critique داكشي اللي قلت، critique la façon de tourner، critique، ولكن غير باش تجي باش تقول الكرابز كثرتو. كاين هادو عاوتاني راه قلة قليله اللي كيوسخوا l'image، حيتاش دابا مثلا فيديو طلعت ضربات 100,000 ولا 200,000 في اليوتيوب ولا في فيسبوك، في ال totalité في كاع، وكيجي واحد خمسة تيحطوا دوك les commentaires هما اللي تيبانوا، حيتاش دوك 100,000 راه sont satisfaits، راه استافدوا، راه جاو كتبوا لك في ال privé شكرا اخويا راه استفدنا. باش ما نطولوش في الفيديو الاخ رشيد، باش la vidéo يستافدوا منها الناس. المهم راه ال message راه داز، j'espère. انا الهدف تاعي هو من هذا الفيديو هو زعما باش نوريكم l'impact تاع صناعة المحتوى. كنعتبروش راسنا ناس زعما perfect فهادشي اللي كنديرو، certes راه يقدروا يكونوا الاغلاط وبعض الاغلاط. exactement. انا بغيت النصيحه، دابا انت كما قلتي الاخ رشيد زعما كدير les réseaux sociaux وانت je pense عندك واحد l'expérience، شنو هي النصيحة ديالك اللي غادي تقولها لشي واحد اللي بغى يتلونسا، بغى يدير صناعة المحتوى، que ce soit حتى هو لفرنسا وبغى يبارطاجي les étudiants، مشى لكندا؟ récemment وصلني واحد ال message en vrai في كندا، سولني واحد الدري قال لي راه بغيت ندير واحد صناعة المحتوى، بغيت ندير في هذا ال domaine هذا، شنو هو النصائح ديالك؟ قلت لي انا زعما je suis pas apte apte انني نعطيك نصائح. انا غنجاوبك السياسي. انا اولا. Pareil، انا ما كنقولش راسي انا je suis créateur de contenu، حتى انا الخدمة ديالي je suis ingénieur en informatique. بغيتي نهضروا اجي sur table نهضروا على l'informatique، بغيتي نهضروا على ال business نهضروا على ال business، j'ai investi في l'immobilier نهضروا على l'immobilier. La création de contenu pour moi c'est comme une passion، بحال شي واحد ال dimanche كيمشي كيلعب كره les dimanches ولا les samedis، هذاك c'est pas un professionnel ديال الكره، غير c'est un footballeur عادي passionné. هو انا ياسين pareil، on est des passionnés ديال ال contenu. دابا راه كنا في la salle، مشينا فطرنا، عندنا واحد الساعة المكانة هكا pause، قلنا اجي نديرو واحد شوية ديال ال contenu، c'est une passion. داكشي اللي كنا غنشدو به الجماعة في القهوة نشدوه معكم نتوما نيت. Donc النصيحة اللي غادي نعطي للناس من تجربتي الصغيرة جدا في ال contenu، انا كندير تيك توك، فيسبوك، الانستغرام، يوتيوب، هو انه اولا شنو اللي ما كديرش؟ كدير كلشي. كاينه شي لا كون كانت شي حاجة اخرى نديرها، ماشي مشكل، حيت انا نفس ال contenu je le publie partout، voilà، je me prends pas la tête. كندير هاد la vidéo دابا تلقاها في فيسبوك، في اليوتيوب. النصيحه الاخرى شي Justement حيت سولتيني داكشي علاش. النصيحة اللي غادي نعطي للناس، الا كنتي quelqu'un de sensible كيبقى فيك الحال، ما ديرش ال contenu. كنعرف الدراري صحابي في l'entourage ديالي ils sont partis en dépression، مشاو في ال dépression، حيتاش باش تلوح فيديو تضرب لك 50 vues و40 commentaires négatifs، il faut l'assumer. خاص يكون عندك vraiment، راك عارف، il faut avoir du courage باش تواجه الناس بكمارتك، بوجهك، وتقول لهم انا je m'en fous، حطوا ال commentaire négatif، وتكون capable. انا كتبقى في ال domaine depuis 2007 الى يومنا هذا، خاصك du courage. هذه من جهه، هذا خاصك، هذه هي الاولى تفاليديها. ثاني حاجه، il faut s'attendre à tout. ما خاصكش تسنى الفلوس ولا ال retour d'investissement rapidement. في الاول لوح، دير ال contenu اللي كيعجبك، n'attends pas l'argent، n'attends pas la satisfaction ديال الناس، tu peux pas satisfaire tout le monde، impossible. ثالثا، دير داكشي اللي كيعجبك et tu t'en fous du reste. وانا غادي نزيد واحد النصيحة اخرى، زعما ما تكونش، انا كان واحد المشكل كان فيا وحاولت نصححو، الا بغيت ندير شي حاجة كنتسنى le moment parfait باش نديرها. Donc mais فاش بديت في يوتيوب في 2019، vraiment بديت بواحد نوكيا، واحد التليفون، كنصور داك الشيء، تصوير بواحد la qualité صغيرة والصوت ما خدامش. ما تسناش vraiment تكون شي حاجة de qualité، vaut mieux تلونسا بشي حاجة اللي عيانه وانت مع الوقت كتاميليورا، فاش كتوصل زعما un certain niveau كتشوف ديك l'amélioration. تقدر تكون احسن. ما تسناش زعما تقول لا حتى نتاميليورا، حتى نعرف المونتاج، حتى نعرف نصور، حتى نعرف نهضر، حتى يكون عندي حتى يكون راسي عامر. ما يمكنش، لا، ما تسناش هذا le moment هذا. بغيتي تلونسا راه مزيان، surtout انا je pense c'est un bon moyen، عندي انا صحابي بزاف، de diversifier les activités اللي كدير. كنشوف انا بزاف تاع الناس غير خدامين، عندهم غير الخدمة صافي، ما كيديروا والو زعما في الحياة تاعهم، خدمه. Alors الا عندك شي حاجة دابا بحال هكا واحد شوية الوقت كت respires، tu prends du plaisir، on va pas se mentir، كان on prend du plaisir فاش كنديروا ال contenu، فاش كتلقى un bon retour positif كيعجبك الحال، on va pas se mentir. ولكن الواحد ما خاصوش يكون عنده un objectif. كاين حتى واحد le point intéressant اخي رشيد باش هو اللي غنختموا به ان شاء الله، هو ال création de contenu والله الا كتحل لك بيبان ما تسناهمش من الاول، surtout البيبان تاع ال réseau. كتعرف على الناس، غير le fait انك كتبارطاجي ويبقاو يتابوناو عندك ناس اللي كتشوفهم راه واصلين وكيسولوك وكيهضروا معاك، تقدر تلاقى معاهم. غير هاد le fait انك يكون عندك un bon réseau راه c'est très bien. Exactement. و d'ailleurs باش نختموا بهاد اللعيبة صافي. الصباح انت كتقول ختم. غير صافي، كنت بغيت نبدل الخدمه، والله الا تقبلت في واحد الشركة غير حيتاش عندي يوتيوب. يلا. شافوا يوتيوب وشافوا داك l'esprit de partage هكا وعجبهم الحال. وبالمناسبة راه تعرفنا انا وياسين بسبب يوتيوب. راه شفتي دابا شحال هادي، 5 سنين، 4 سنين. تبارك الله، الحمد لله. خير رشيد، نختموا. المهم نتمنى اننا ما كثرناش عليكم وقبلوا علينا، حنا on fait du contenu parce que كنبغيو Spontané. وهذا الشيء اللي كاين. وإلا عندكم des commentaires كيف ديما لتحت. لتحت. السلام عليكم. حياكم الله.